صباح النور والسرور ومحبة الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وينكم؟ لاباس عليكم؟ إن شاء الله تكون الصحة لاباس، وإن شاء الله تكونوا في القمة، وإن شاء الله تكونوا في أجمل حال، إن شاء الله العائلات الكل تكون لاباس. اليوم جبت لكم وصفة عادية ومنزلية. وصفتنا اليوم اللي عنده الكحة المزمنة، يقدر ديما يكح حتى يداوي ما يرتاحش، ديما عنده كحة، ديما ديما ديما. وصفتنا اليوم بسيطة. نجيبو القارص، معناها كي نجيبو القارص ونعصروه وتقعد القشرة هذه هكا، هذه ما نلوحوهاش، هذه كنز. هذه نحطوها في الماء طيب، قدر إيترا وربع ماء، خلوها تطيب بالقدا، ونحو منها القشرة هذه ونشربو كل ليلة كي نجو نرقدو نشربو كاس. هذه تنحي الكحة المزمنة طول بإذن الله. نداومو عليها مدة أسبوعين، الكحة ما عادش تسمع بها خلاص. هذه مجربة ومضمونة، هذه ما تلوحوهاش حتى ولو تشيح من الماء، ما تلوحوهاش خاطر القشرة فيها فايدة كبيرة. إن شاء الله تعجبكم الوصفة وما تنسوش الإعجاب والاشتراك، والسلام عليكم.